أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم الأردن للعرب. هذه الحلقة هي الحلقة 22 وسنتحدث فيها عن الفعل المضارع. في هذه الحلقة سنتحدث عن الفعل المضارع والذي يسمى في الأردن الحال، فعل حال. والفعل المضارع في الأردن ينقسم إلى عدة أزمنة، ليس الزمن المضارع فحسب. هناك الزمن المضارع المطلق، زمن حال مطلق، وهناك الفعل المضارع المستمر، زمن حال استمراري. اليوم سنتحدث عن الزمن المضارع المطلق أو زمن حال مطلق. تتميز اللغة العربية بأنها لغة ديناميكية، فالجملة فيها ممكن أن تبدأ بفعل وفاعل ثم باقي مكونات الجملة. فعلى سبيل المثال إذا قلنا أكل الولد التفاحة، ابتدأنا هنا بفعل يأتي بعده فاعل الولد والتفاحة مفعول به. أيضا في اللغة الإنجليزية الوضع يختلف، فعندنا على سبيل المثال الجملة في اللغة الإنجليزية تبدأ بفاعل ثم يأتي الفعل ثم تأتي باقي مكونات الجملة. فإذا أخذنا مثال I saw you، I هو الفاعل الذي هو أنا، so هو الفعل، you هو المفعول به. في اللغة الأردية الوضع يختلف عن اللغة العربية واللغة الإنجليزية. في طريقة تكوين الجملة وفي قواعدها هي عادة على اللغة الفارسية، فهي تتبع الطريقة الفارسية في تركيب الجملة. تقريبا كل اللغات الشرقية تتبع نفس الطريقة، سواء الأردية، الهندية، البشتو، الفارسية بنفس الطريقة. اللغة التركية تختلف. اللغة الفارسية من ناحية الجملة الفعلية فإن آخر شيء في الجملة هو الفعل. الفعل يوضع دائما في آخر الجملة، وهذه طبعا مشكلة في الترجمة، لأنك لا يمكن أن تعرف محتوى الجملة أو فحوى الجملة الفعلية إلا إذا سمعت آخر كلمة وهي الفعل. فأولا نأتي بالفاعل نفس الطريقة العربية، الفاعل مفعول به، لكن الفعل نمسكه نجعله في آخر الجملة. الفاعل ثم المفعول به ثم الفعل. لكن في اللغة العربية أداة معرفة الفاعل هي الضم، فالفاعل دائما يكون مضموما. في المثال الذي ضربه أكل الولد التفاحة، الولد عرفنا أنه فاعل لأنه مرفوع وعلامة رفعه الضم، والتفاحة مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. أكل الولد التفاحة. في الأردن ليس هناك فتح وضم وليس هناك نصب ورفع، وإنما في الأردن هناك أداة تلحق بالفاعل لنعرف أنه فاعل، وهذه الأداة أداة الفاعل هي ني، وأداة المفعول به هي كو، وهي تعادل ضم الكلمة في اللغة العربية وفتحها لتكون فاعلا أو فتحها لتكون مفعولا به. ني وكو. الزمن الحال المطلق هو الزمن الذي هي الأفعال التي تقوم فيها بالعادة التي أنت معتاد على القيام بها، أو هناك عادة ما للقيام بها، سواء كانت لك أو الذي تتحدث عنه أو عن الغائب أو عن الأمر. هي أفعال تحدث بشكل اعتيادي وليست بالضرورة تدور الآن، فندعوها الزمن الحال المطلق. مثلا أنا في العادة أصلي الفجر، أنا أصلي الفجر كل صباح كل يوم، مع هردين كل يوم، هرسال كل سنة، هرمة كل شهر، هفتة كل أسبوع، مع دائما أو كل مرة، تعني كل. نستخدم الفعل المضارع المطلق. الفعل المضارع المطلق: أنا كل صباح أستيقظ من النوم صباحا، أصلي الفجر، أتناول الفطور، ألعب الرياضة، أذهب للمدرسة. كل الأفعال المضارعة المطلقة البسيطة كما نسميها في الإنجليزية، وتسمى في الأردن فعل حال مطلق. وكما ذكرنا سابقا بأن الجملة في اللغة الأردية تبدأ بالضمير وتنتهي بفعل الكون. نفس الشيء يكون معنا في الجملة الفعلية. الجملة الفعلية تركب بنفس الطريقة. أولا الجملة الفعلية في الحال المطلق تركب بنفس الطريقة. أولا يكون الضمير في أول الجملة وفعل الكون في آخر الجملة، وفعل الكون هو نفسه الذي كان في الجملة الاسمية: ما هو، هم، ها بالنون غير المنقوطة دائما للجمع ها، آب ها،
تم يعني أنتم ها، تو ها عادية، وتم هو بدون نون. تم هو أيضا تكون للجمع، هذه الحالة الاستثنائية التي يكون فيها ضمير الجمع هو وليس ها بالنون غير المنقوطة، وها للمفرد وها للجمع. بنفس الطريقة يكون بالنسبة للحال المطلق. في هذه الحلقة سنتحدث عن حالات المذكر فقط، ولننطلق للأمثلة. فلنبدأ إذن بالمثال الأول، ونأخذ الفعل الأساسي كرتا، كرنا، كرنا. قلنا أن المصدر يكون بإضافة جذر الفعل بالإضافة إلى نا المصدرية. كيف نشكل منه الفعل الحال المطلق أو المضارع المطلق؟ باستبدال النون بالتاء، يعني كرنا تصبح كرتا، كرتا مي كرتا هو. أنا أفعل عادة، أنا مي كرتاه، أنا أفعل مي نوكري كرتاه، أنا أمارس مهنة مي نوكري كرتاه، أنا موظف مي نوكري كرتاه، يعني تأتي بهذا المعنى. مي نماز برتاه، أنا رجل يصلي، أنا أصلي مي نماز برتاه، يعني في العادة أنا أصلي. مي سكول جاتاه، مي يونيفرسيتي جاتاه، أنا أذهب للجامعة مي، وهكذا. لنصرف الفعل الأساسي كرنا، كرتاه، كرتاه مي تمسي ديار كرتاه. فالأفعال التي لا تكون على شكل أفعال وإنما هي حالة من الحالات أيضا تستخدم بنفس الطريقة، مثلا الحب أو البغض. مي تمسي بيار كرتاه، ميني أنا فاعل، أنا فاعل، ميني وني هي أداة الفاعل، تم أنت، तुमको أو तुम से तुम्हें प्यार करता हूँ. प्यार هو المحبة، وكرتا أفعل، وهو والضمير فعل المساعد. بهذه الطريقة يتم تركيب الجملة. الفاعل أداة الفاعل، ثم المفعول به وأداة المفعول به، وأخيرا الفعل ثم فعل الكون. هذا بالنسبة لمي هو، مي करता हूँ، मैंने करता हूँ. هذا بالنسبة للفعل اللازم، مي करता हूँ أنا أفعل. तुम करते हो، तुम करते हो، तुم करते हो. करते نقلب الألف إلى ياء ممدودة تحت الياء الصغيرة أو الياء الكبيرة، لا أدري ماذا يسمونها. मैं करता हूँ, तुम करता हो, तुम करते हो, तुम करते हो, आप करते हैं, आप करते हैं, तो करता है, तो करता है. هذا كله بالنسبة للمذكر. في هذه الحلقة سنتناول المذكر فقط. तुम करते हो, आप करते हैं, तो करता है. أما بالنسبة لي वो للمذكر، वो करता है، वो करता है. वो लोग للمجموعة للجماعة، वो लोग करते हैं بالنون. करते دائما الجمع نستخدم معه करते، والتم للمخاطب نستخدم معها करते. للأمثلة: मैं करता हूँ, मैं करता हूँ, मैं करता हूँ, तो करता है. करता है صح. طيب يلا. मैं करता हूँ, तो करता है, तो करता है. तुम करते हैं. तुम करते हैं. करते हो. करते हो. معه دائما مع توم دائما نستخدم te हो. طيب तुम करते हो. तुम करते हो. तुम करते हो. तो करता है. तो करता है. तुम करते हो. من البداية. من البداية. मैं करता हूँ. طيب جيد.
तुम करते हो। करते हो صح. तो करता है। صحيح. आप करते हो. करते हैं. करते हैं. هي بالنون لأن آب هي صيغة جمع، مع الجمع دائما نستخدم هاء الطويلة مع النون. आप करते हैं. طيب वो करता है. तो करता है. वो करता है. समझ आती है? समझ गया. वो आती है. तो वो आते हैं. वो करता है. तो करता है. نفس الشيء. वो للمفرد. वो करते हैं للجمع. करते دائما مع الجمع نستخدم الياء الطويلة ونستخدم هاء أيا كان مخاطبا أم كان غائبا أم كان متكلما. हम करते हैं. आप करते हैं. वो करते हैं. لاحظت هذا بالنسبة للجمع. वो करते हैं. आप करते हैं. हम करते हैं. كلها करते हैं. करते हैं. मैं करता हूँ. तुम करते हो. وبقي عندنا तो करता है. तो करता है. वो करता है. سهلة. سهلة جدا. صياغ قليلة جدا. هذه لم تنتهي كل الصياغ، بقي عندنا صيغة المؤنث. صياغ المؤنث أيضا هناك صياغ مختلفة سنأخذها في الدرس القادم بإذن الله سبحانه وتعالى. الآن لنطبق على أمثلة أخرى غير كرنا. فعندنا على سبيل المثال الفعل كان هو الأكل، نصرفها للحال المطلق تصبح كاتا. كان كاتا. मैं खाता हूँ. तो खाते हो. आप खाते हैं. तो खाता है. हम खाते हैं. वो खाते हैं. वो खाता है. بالمفرد वो खाता है. मैं खाता हूँ. अब खाते हैं. तुम खाते हैं. वो खाते हैं. वो खाता है للمفرد. मैं उर्दू ज़बान पढ़ता हूँ. मैं उर्दू ज़बान पढ़ता हूँ. وصلنا إلى نهاية الحلقة 22 من برنامجكم الأردو للعرب، وهي الحلقة الثالثة من المستوى الثاني. كان معكم غسان عبد المجيد وبراء هلال، وشكرا لطيب المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.